الربيع اصفر ببلادي وعالغصن ساكت بلبل الشادي ودار الاذاعه جوها معتم وما في صدى ومغيره العادي وبشال عتمي المدخل ملتم والحزن جيشه مبكر وغادي وعاسطوانات الطرب ختم والفن كبرت لوعته زياده وتاين علن عن سر متكتم بأصدق عبارة وأصدق شهادي صوت بمسامعنا حكي وتمتم بنغمي حزيني وقلنا خسرنا صوت ونغم شحرورة الوادي يا أرزة بلادي بعزيكي بغيب الصباح المغرمي فيكي ويا ما إلك غنت من مواويل للعز والجيش اللي حاميكي وكانت الغصة من القلوب تشيل مع كل نغمة صوت تهديكي وللمغترب دعوات ومراسيل تيعود عبلاده وما ينسيكي وكل مخسور الصبايا تميل بأعراس تعملها أهاليكي ترقص مع حسين وعلي وأميل رفوف الطيور العارة وابيكي وعرس الوداع لزينتو إكاليل ما طاوعت القلوب ندعيكي بدال الأغاني رتلوا تراتيل ولا مرحبا قالوا ولا مرحبتين وخليت الساحة من الدبيكي للفن الله خالقك درة وكنتي عخشبة مسرحك حرة وكل من سمع من صوتك غناني نشعر قلوب الناس من سرة وساعة اللي تغني على الماني تحلي بصوتك عيشة المرة وكرم الهوى يكرم على الجاني ومواسمه عنا ايد مش قرة تلومي الهوى تلومي الهوى تمشي وفزعاني ليطير الفستان والغرة الفستان لا تضبي بالخزاني منو الهوى بلا ذوق بس الموت طالع قليل الذوق هالمرة كنت الإذاعة جوها تحلي كنت الإذاعة جوها تملي بأحلى أغاني واسمها تعلي وفيها رغم ما تبرم الأيام بتبقي مقام كبير محتلي رحتي وبيارق سود عالآكام تعزي الجبل والسهل والتلي وكل صاحب موهبة وإلهام شعره جمال الروح بيحلي وبوصولك الهاك الدني الحكام مثل ما الإلهام بيقلي مشيت وحدك رافع الأعلام وشلة صبايا ترشقك بالورد وتقول يا أهلا بهالطلي
ايه؟